لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ ساعدني من المستهل. زينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ زينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ احنا اليتامى شفناه عالبيدة مضروب، جثة بلا يا راس وآه يا ويلي مذبوح، وخيل العيدة فزعت له ترص صدره وتروح، والرياح الغبرة تنشره وتعود تلمه. وزينب يا عمه، زينب يا عمه، ضبها ليدك. زينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ احنا اليتامى شفناه عالبيدة مضروب، جثة بلا يا راس وآه يا ويلي مذبوح، خيل العيدة فزعت له ترص صدره وتروح، ورياح الغبرة تنشره وتعود تلمه. وزينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ بهيده يا عمه بهيده، اللي تبعدوا بهيده، عاجة بتصبغ الرسول وروحه الشهيده. بهيده يا عمه بهيده، اللي تبعدوا بهيده، عاجة بتصبغ الرسول وروحه الشهيده. ابقوا بهيده على حسين وعالزواريده، يا ريت اقدر اوصل له وبصدره ضمه. وزينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ زينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ بو فاضل يا عمتنا دخلك دلينا، ما هو حامل ريت حسين يتكفل بينا. بو فاضل يا عمه وين دخلك دلينا، ما هو حامل ريت حسين يتكفل بينا. دخلك يا عمه خليه ردنا المدينة، يرد جسده للرسول والراس الأمة. وزينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ زينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ بو فاضل يا عمتنا مقطوع الجفين، نايم والسهم غافي بنبلة العين. بو فاضل يا عمتنا مقطوع الجفين، نايم والسهم غافي بنبلة العين، خايف من سكنة عتبة يجيب الماي منين، وتسأله عني الحسين غافي لو بعده. وزينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه وش مخضوب بدمه؟ زينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ وزينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ بو فاضل يا عمتنا مقطوع الجفين، نايم والسهم غافي بنبلة العين، خايف من سكنة عتبة يجيب الماي منين، وتسأله عني الحسين غافي لو بعده. وزينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ زينب يا عمه، زينب يا عمه، لحسين ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ ابو اليمه ليش مخضوب بدمه؟ اغاتي.